السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير يا ربي. اليوم ان شاء الله جيتكم باول نوع من الحلويات نقترحه عليكم للعيد الفطر ان شاء الله يا ربي. بزاف بنين، يجي طري يدوب في اليد قبل الفم، صدقوني هاد الوصفة رائعة. نروحوا المقادير وطريقة التحضير. هنا عندي 125 غرام مارغرين، 4 مغارف تاع سكر اللي كنت غربلته، حبة بيض، وربع مغارف تاع الزيت. نخلطهم كامل. نحاول نلايمها خاطرش ال récipient اللي درت فيه عريض بزاف. نخلط حتى يولي القوام كريمي. من بعد نضيف عليه عطر الكراميل، نزيد عليه الفارينة اللي كنت غربلتها مع 2 مغارف تاع كاكاو اللي غربلتهم تاني، ومغرفة صغيرة تاع خميرة الحلويات. نطم العجينة تاعنا بلا ما نعجنوها، نحاولوا نطموها برك. أوليك القوام تاعها. نحكم كيس بلاستيكي نفرشو، نزيد فوقو العجينة. هنا الكيس يسهل علينا العملية. نبسطو هذيك العجينة، ما تكونش رقيقة بزاف وما تكونش خشينة بزاف. نطبع الحلوة تاعي بهذا الطابع. من بعد نحطوها في السنيوة، نحطوها في الفرن الطيب. بعد ما طابو لصقت كل وحدة مع اختها بكراميل. من بعد نحكم كراميل نحط من الفوق، حاولوا ما تلحقوش الكراميل الاطراف. من بعد نزيد فوقهم الكاوكاو، واللي حبت دير الجوز دير الجوز. كي نكمل كامل الحلوة تاعي نحطها في ال congélateur تجمد شوية طوفيه. من بعد نقلاسيها بالشوكولا اللي كنت ذوبتها في حمام مائي وزدت عليهم مغرفه تاع الزيت. هذيك الحلوة تاعنا بعد ما وجدت زينتها بالورق الذهبي. صدقوني هاد الحلوة جات بزاف بنينه وهشيشه. نتمنى انكم تجربوها وتنال الاعجاب تاعكم. والى عجبتكم la vidéo ديروا لي j'aime و abonner. ما بقى لي غير نقول لكم شهيتكم في الصحة والهنا.